قبل ما نبلش أي شي خلونا نسمع هالأصوات كتير منيح. السؤال اللي بيطرح نفسه هون، هل هالأصوات بتدل على مشكل موجود بالمفصل أو لا؟ الجواب أكيد لا. أثبتت أحدث الدراسات من 2007 لليوم إنه كل الطقطقات اللي بتصير بالجسم منا نابعة عن مشكل أو مرض، بس بشرط ما يكون عنا وجع وإنه يكون المفصل عم يتحرك بشكل طبيعي ضمن الدرجات المعقولة لإله.